السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من الحلقات ديالنا، الفيديوهات اللي كنصاوبوا لكم. اليوم عندنا واحد ال dessert ساهل. دابا قرب الصيف وكتبدا الصهوده وكنقلبوا على الحاجة البارده. يعني اليوم جبت لكم واحد ال dessert ساهل وبسيط، يعني ممكن يتصاوب يعني بسهوله. كنحتاجوا ليه نص لتر ديال الحليب، كنحتاجوا الكاس ديال دانون vanille، كنحتاجوا ال sachet ديال السكر vanille، كنحتاجوا 3 المعالق ديال السنيده وثلاثة المعالق نتاوع النشا، وكنحتاجوا ال dessert. وال dessert كيبقى على حسب المتواجد عندنا. انا متواجد عندي fraise وشوية ديال البوعويد و banane، غنستعملو، يعني على حسب اللي متوفر عندكم. يقدر يكون ليمون، يقدر يكون تفاح، يقدر يكون الاناناس، الكيوي، اللي عندكم. بالنسبة لهذه الوصفه، شنو كنديروا في الاول؟ كناخذوا واحد الكاسرونه، كناخذوا كاسرونه كنديروا فيها الحليب ديالنا. هاد نص لتر د الحليبه الاخوات كيخرج لينا اربعة زليفات، يعني اربعة ديال الزلايف كيخرجوا لنا نص لتر د الحليب مع دانون. كنضيفوا عليه sachet تاع ال vanille، كنضيفوا sachet د ال vanille باش كتعطينا داك المذاق، كتجي ديك الريحة ديال ال vanille فينا. كنديروا 3 المعالق ديال سنيده. البنات، ما تنساوش انكم تشتركوا معنا في القناة ديالنا التجمع المغربي للحادكات، وما تنساوش ديروا j'aime la page ديالنا في الفيسبوك للتوصل بكل جديد وبجميع الوصفات اللي كتهمكم. غادي نحتاجو 3 المعالق نتاوع مايزينا، 3 المعالق ديال مايزينا. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. سلام. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw. دابا حنا هاد المقادير خلطناهم، خلطنا 3 المعالق ديال مايزينا مع 3 المعالق نتاوع سنيده مع نص لتر د الحليب مع واحد ال sachet ديال ال vanille. كنحركوهم مزيان، كيتمزج لينا الخليط مزيان حتى تيتخلط لينا الخليط مزيان. وهذا dessert كيجي لذيذ وزوين وغادي يحبوه الاطفال، لان الاطفال كيحبوا بحال هذا النوع ديال الوصفات، و dessert مفيد ليهم. يعني ما كيبغيوش الوليدات يشربوا لنا الحليب، كنتساعدوا معاهم باش يشربوا لنا الحليب. كنشعلوا البوطه ديالنا، كنردوا الحليب ديالنا فوق البوطه، كنبقاو نحركو نحركو حتى تيعقد لينا الخليط، لان النشا او مايزينا كيرد لينا الخليط شوية عاقد، كيولي عندنا بحال الشكل تاع ال flan. يعني كنبقاو غير نحركو. Une fois يتعقد لينا الخليط، une fois يتعقد لينا الخليط صافي كنحيدوه فوق النار. صافي كنبقاو نحركو هكا حتى تيعقد لينا الخليط. وكيف ما قلت لكم السيدات ساداتي والبنات اللي معنا في الصفحة ديالنا في القناة ديالنا، هاد النوع ديال les desserts كيشجعوا لنا الوليدات يشربوا لنا الحليب، ياكلوا لنا دانون، شي حوايج اللي ما كيبغوش ياكلوهم لينا. الفواكه تا هما هكاك، بعض الفواكه اللي ما كيبغوش الوليدات يزعموا عليهم كنقدروا نديرهم لهم. دابا الصيف جاي والصيف كنعرفوه ديال الفواكه بامتياز، كنشجعوا الوليدات ديالنا باش ياخذوا لنا الفواكه، باش يشربوا لنا الحليب، لان الحليب كنضلوا ندابزوا معاهم باش يشربوا لنا الحليب، ما كيبغوش يشربوا لنا الحليب. Take a moment right here. Feeling like it's out here. Voilà Driving towards the sun. الخليط غادي يبدا يعقد لينا شوية بشوية. And a gun. Feel the wind in my hair. Going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run. Dangerous. الخليط غادي يبدا غادي كيعقد لينا، خصنا نبقاو نحركو. اللي مهم هو ما تزكاوش من التحراك، لان مايزينا من بعد غادي دير، خصكم هاد العملية ديال التحريك، خصكم تبقاو تحركوا تبقاو تحركوا الحليب مع مايزينا مع سنيده مع ال vanille. ولا كانت عندكم الاسرة كبيرة راه كتضاعفوا المقادير، يعني تقدروا انكم ديروا يترو د الحليب جوج كيسان دانون، يعني المقادير كلها كتضاعف على جوج. ان شاء الله كنعيدكم بوصفات اخرين، وان شاء الله حنا مقبلين على شهر رمضان المبارك ان شاء الله قريب، يعني غادي تكون مجموعة ديال الوصفات ومجموعة ديال النصائح المنزلية لكم سيداتي باش انكم دوزوا رمضان وتوجدوا لي على خاطركم، خصوصا السيدات اللي عاملات واللي شوية كيكون عندهم شوية ديال التعب في رمضان، يعني كاين وصفات اللي ساهلين ما ياخذوش لك سيداتي الوقت. غادي يكون عندنا ان شاء الله حلقات خاصة ان شاء الله بشهر رمضان. Voilà خصنا نبقاو نحركو حتى الخليط يبدا يعقد لينا، يعني كياخذ شوية د الوقت. البنات من بعد ما عقد لينا الخليط ديال المايزينا، انتم كما تشوفوا دابا عقد لينا الخليط، كنضيفوا الكاس، كنضيفوا كاس ديال دانون ديال ال vanille صافي، وكنحركوا بحال هكا الخليط ديالنا. المهم الطريقة الاساس ديالو هو وجد. من بعد البنات كنديرو ملي كنخلطوا دانون مزيان كيتجانسنا مع هاد الخليط الاولاني، كنديروه في زليفات، كنقطعوا الفواكه ديالنا اللي وريتكم كنقطعوهم طريفات صغار وكنديروهم وسط من فوق من الخام اللي كنديروا الخليط في الزليفات، كنزيدوا عليهم هاد الفواكه وكندخلوهم المجمد، يعني واحد الساعة ولا على ما كيبردوا لنا ويعقد لنا الخليط، باش يعقد لنا الخليط وكنوجدوهم بالصحة والراحة وكنقدموهم. انا غادي نوريكم وحدين وجدتهم من قبل. Voilà هو الخليط وجدوه لنا، غادي نوريكم انا وحدين وجدتهم من قبل، ها هما اللي كانوا عندي واجدين. Voilà كانوا عندي واجدين وجدتهم قبيلة. كيبقى لنا التزواق سيداتي بالفواكه اللي عندك، يعني اي فاكهة عندك كتزوقي بها الخليط تاعك. Voilà كيجي بارد ولا معيش زوين، ولا كاين في dessert ولا الغداء ولا في العشية. ايوا الى هنا البنات نصل لنهاية هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا لنا اشتراك في القناة ديالنا و j'aime la page فيسبوك، والى اللقاء وتبارطاجيو معنا. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله، وانتظروا منا كل جديد ان شاء الله تعالى عما قريب. امسيتكم سعيدة.